ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع حلاوة الإيمان وآثارها. إخوة الإيمان، فقد ورد في صحيح مسلم عن ابن عباس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. إخوة الإيمان، إن من رضي بالله ربا أحبه وتوكل عليه واستعان به واكتفى به. ومن اعتز بالله تعالى لم يذل لأي شيء، ومن لم يكفه الله لم يكفه شيء. قال تعالى: أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. أخرجه البخاري ومسلم في صحيحيهما. إخوة الإيمان، قال شراح الحديث في شرح هذا الحديث: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومعناه إذا تعارضت مصلحتك مع مصلحة الشرع تقدم الشرع وتقدم طاعة الله. ومعنى محبة رسوله صلى الله عليه وسلم ألا تأخذ الأوامر إلا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وألا تجد في نفسك حرجا مما قضاه. قال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ومعنى أن يحب المرء لا يحبه إلا لله أن يبني المؤمن علاقاته مع إخوانه المسلمين على أساس الإيمان بالله، فيحب المؤمنين
ولو كانوا ضعافا فقراء، وأن يبغض العصاة والمشركين ولو كانوا أغنياء أقوياء، لأن أساس الإيمان هو الأساس في المحبة مع إخوانه المسلمين. ومعنى أن يكره أن يعود إلى الكفر كما يكره أن يقذف في النار أن يكون راسخا في دينه، لأن هناك من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه، خسر الدنيا والآخرة. إذا أقبلت الدنيا آمن، وإذا أدبرت انقلب إلى ما كان عليه. وهذا ما ذكره سبحانه في قوله تعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. إخوة الإيمان، وإليكم بعض النماذج من ذاق طعم الإيمان. فهذا خبيب بن عدي رضي الله عنه حينما سأله المشركون: أتحب أن يكون محمد مكانك وتكون معافا في أهلك؟ قال: لا والله، ما أحب أن أكون في أهلي ويصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بشوكة وهو كان على وشك أن يقتل صلبا. إخوة الإيمان، ومن النماذج هذا بلال رضي الله عنه. المشركون كانوا يضعون على صدره صخرة ويقولون له: اكفر بمحمد، فيقول: أحد أحد. فالذي آمن وكان راسخا في إيمانه لا يتزحزح عن إيمانه لو تقطعه إربا إربا. وهذا هرقل قد سأل سفيان رضي الله عنه: هل يرتد أحد منهم سخطة لدينه؟ قال أبو سفيان: لا. فقال: وهكذا الإيمان إذا خالطت حلاوته بشاشة القلوب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، قال بعض السلف: كل لذة إنما له لذة إلا العبادة، فإن لها 3 لذات: إذا كنت فيها، وإذا تذكرتها، وإذا أعطيت أجرها. ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والمؤمن يجد في ذكر الله وذكر محامده لذة ما لا يجد في شيء آخر. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك.
اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. واقم الصلاة.